السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حلقة جديدة ويوم جديد وصباح الخير على كل اخواتي وحبايبي الزملكاوية في كل مكان. عندنا الاخبار وعندنا الكواليس واخر المستجدات اللي بتدور داخل نادينا الحبيب نادي الزمالك الملكي. عايز ابدا معاك ولا الاخبار ولا الكواليس اللي بتدور معايا بمفرمة او فرمان كريستيان جروس بعدد من اللعيبة اللي مش هيلحق يجربهم، فالراجل محتاج انهم يرحلوا عن الزمالك. 5 لعيبه دخلوا المفرمه هيرحلوا عن نادي الزمالك، هقول لك عليهم بالاسماء واقول لك عن مفاجآت بالنسبه لتشكيله نادي الزمالك امام طلائع الجيش الفتره اللي جايه، وجروس بيفكر بيعمل ايه، وكمان المستحقات والتجديدات. ولكن في البدايه رجاله عايزين نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات والشير في كل مكان. ابدا معاك على طول بتدريبات نادي الزمالك. خليني اقول لك افضل حاجه عجباني في كريستيان جروس المدير الفني للزمالك ان هو بيضرب بيد من حديد على الكل، لا واقف على عضو مجلس اداره ولا رئيس نادي ولا لعيبه. الراجل في شغله زي السيف، لا بيدادي ولا بيطبطب ولا بيدلع. الراجل مستلم زمام الامور داخل نادي الزمالك زي ما قال الكتاب. تتفق تختلف على قدراته او على امكانياته او على سنه او على المرحله دلوقتي، وجهه نظرك ولازم نحترمها، ولكن انا بتكلم على اللي بيحصل داخل التدريبات. خليني اقول لك ان كريستيان جروس الراجل في قمة الغضب من لعيبة الزمالك. قال لهم ان طول المباراة نادي سيراميكا كان ضغط علينا، طول المباراة هجمات سيراميكا كانت اقوى مننا واشرس مننا واخطر مننا، فلازم المباريات اللي جاية الزمالك نفرض شخصيتنا على الفرق، مش الفرق اللي تفرض شخصيتها علينا. وكمان الراجل قال لهم انا كزمالك عايز ابقى فعل مش رد فعل، مش استنى حد يدخل فيه هدف وبعد كده افكر اجيب التعادل، لا انا عايز انا اللي اجيب الهدف واجيب التاني والتالت والكلام ده كله. ده كلام كريستيان جروس في تدريبات نادي الزمالك. كان الله في عون كريستيان جروس. ليه؟ الراجل جه ما دارش، يعني ما تولاش القياده الفنيه غير في مباراه سيراميكا، وعنده المباراه اللي جايه يوم الثلاث مع طلائع الجيش، وبعد كده المباراه الاخيره يوم 29 مع الاتحاد السكندري في السنه اللي احنا فيها دي. تمام. خلال المباراتين دول اداره الزمالك مستنظره من كريستيان جروس تقرير بالصفقات الجديده واسماء الراحلين. الف ب انا وانت عارفين اللي انا بقوله ده كويس، ان كريستيان جروس ما يقدرش يلعب كل اللعيبه مره واحده. لا، يلعبهم فين؟ يقدر يلعبهم دلوقتي ولا المباراه اللي جايه ولا المباراه اللي بعدها؟ مش هيلحق. فبالتالي عرفنا قرار ان كريستيان جروس طلب رحيل تاني مهاب ياسر، محمد عاطف، سيف فاروق جعفر. ادي الثلاثه اللي ما بيلعبوش خالص مع الفريق الفتره اللي فاتت. قال لك حتى الناس دي لو انا فكرت اجربها بقالهم فتره ما بيلعبوش، فمش هيدوني اللي انا عايزه او حتى مستواهم مش هيظهر. فالثلاثه دول هيرحلوا من الزمالك يلعبوا مع فرق تانية في يناير، واشوفهم واقدر احكم عليهم امتى في نهايه الموسم. فعندك كده ايه، ادي اول 3. اللاعب الرابع وهو كونراد مشلاك. كونراد مشلاك الراجل اتفرج على مباريات ليه سابقه مع نادي الزمالك لما كان موجود جوزيه جوميز، والراجل يعني شايف ان كونراد مشلاك لاعب ما قدمش المطلوب منه، ولاعب لسه كتير جدا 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 على ان هو يقدم مستوياته. فانا بقول لك من دلوقتي اهو كونراد مشلاك هيلعب مباراه طلائع الجيش ومباراه الاتحاد السكندري، ومش هتشوفه تاني في الزمالك، وده اللاعب رقم 4. اما اللاعب الخامس وهو زياد كمال، وده كمان اكده الاخ مدير الفني الاخ محمد اسماعيل لنادي انبي امبارح. اكد ان هم يعني مرحبين جدا جدا بعوده زياد كمال لنادي انبي من جديد. قال لك ده لاعب مميز ولاعب عنده قدرات وعنده امكانيات، وما عندناش اي مشكله ان زياد كمال يرجع من جديد لنادي انبي، ويعني مفيش اي مشاكل. عرفنا ان عودة زياد كمال خلاص بقت شبه مؤكدة لنادي انبي في يناير اللي جاي. خلاص زياد كمال هيرجع لنادي انبي في يناير، ونادي الزمالك بيجهز صفقتين مميزين يكونوا موجودين في الحتة بتاعت الديفندر دي، بحيث ان على فكرة جروس مش عاجبه عبد الله السعيد يلعب في مركز 8. قال لك لا، عبد الله مكانه في مركز 10. ده اللي لعب وتألق فيه مع الاسماعيلي ولعب وتألق فيه مع الاهلي ومع بيراميدز، فازاي انا بلعبه مركز 8؟ فجروس عايز صفقات في الحته دي بحيث انه يطلع عبد الله وناصر ماهر واحمد حمدي بعد كده في الحته اللي قدام دي. فده بالنسبه للمدير الفني كريستيان جروس. فالراجل
شايف ان زياد كمال ما بيتدربش بشكل ايجابي، مع ان كريستيان جروس حذر زياد كمال مرتين، خلي بالك مرتين، يعني يكون في التدريبتين ورا بعض قال له عايزك تبقى قوي تلعب بشراسه والكلام ده كله، ولكن زياد كمال واضح ان هو فاقد الامل في نفسه اصلا. فزياد كمال بيقترب برضه من الرحيل عن الزمالك في يناير والعوده لنادي انبي. خلي بالك العقد ما بين الزمالك وما بين انبي لا يحق للزمالك ان هو يرجع اللاعب في نهايه الموسم او في الموسم في يناير اللي جاي، فاللاعب رايح الموسم رايح اعاره من حق الزمالك ما يرجعوش، ولكن انا بقول لك هيرجع بالحب كده، بالعلاقات المميزه، بالود مع بعضينا كده، ويرجع زياد كمال لنادي انبي في يناير. طيب مين بديل زياد كمال؟ ابصم لك بالعشرة دول ان اللاعب محمود جهاد لاعبا في نادي الزمالك في يناير، والصفقه تقدر نقول عليها ايه؟ محسومه. ايه اللي حصل امبارح؟ الكابتن احمد سليمان عضو مجلس اداره نادي الزمالك كان موجود في حلقه مع الاخ ميب عبد الهادي، والاخ احمد سليمان يعني طلع او ظهر معاهم في مداخله الاخ محمود خطاب ده المدير الفني لفاركو، فبيسالوه على اللاعب محمود جهاد ومش محمود جهاد والكلام ده. فالكابتن احمد سليمان دخل مع الكابتن محمود خطاب وحذره بالبلدي كده: يا كابتن ما تخليش مهيب يوديك في حته عشان ما يجيبش تفاصيل عن الصفقه. ولكن محمود جهاد لاعبا في نادي الزمالك، وانا بقول لك محمود جهاد لو هاجي اقارنه بزياد كمال لا فرق كبير، ده كواليتي وده كواليتي. لا اللاعب محمود جهاد قدرات وامكانيات، ولاعب هجومي ولاعب دفاعي ولاعب قوي وسريع والكلام ده. في فرق كبير جدا جدا ما بين زياد كمال وما بين اللاعب محمود جهاد لاعب نادي فاركو. فمحمود جهاد باذن الله هيعوض اللاعب زياد كمال ويكون موجود في نادي الزمالك في خلال يناير المقبل. اما اللاعب الثاني اللي الزمالك عايز يجيبه في الحته بتاعت الديفندر دي، وسبحان الله جوميز كان رافض اللاعب ده تماما، انما جروس عايز اللاعب ده وهو طارق حامد. طارق حامد خبرات وقدرات وامكانيات مهمه جدا جدا، ولا شك ان طارق حامد يعني لاعب مميز جدا جدا، ولو جه يبقى صفقه كويسه. يعني هتقول لي السن كبير السن صغير، لا الخبرات بتفرق مع طارق حامد. كريستيان جروس مرحب بعوده طارق حامد وقال لك ما عنديش مشكله ان يرجع من جديد، والزمالك يعني اداره الزمالك مرحبه بعوده طارق حامد، لان طارق حامد نادي ضمك السعودي خلاص عرفنا ان هو خلاص هيفسخ التعاقد معاه خلال اليومين ثلاثه اللي جايين دول، واللاعب هيصبح حر ويبقى لاعب فري، فهيرجع لنادي الزمالك ابتداء من يناير المقبل. ونادي الزمالك عايز اقول لك على معلومه محدش قالها لك كتير، ايه هي؟ نادي الزمالك هيحاول وبشتى الطرق انهاء صفقاته في اولى الايام في شهر يناير. ليه؟ الزمالك لو واخد بالك عنده مشكله مع مستر جيمي باتشيكو، والزمالك قبل نهايه الشهر راح مقدم استئناف على القضيه بتاعت باتشيكو. ليه؟ لان الزمالك عايز عايز يكسب اكبر وقت من الايام عشان يقدر يجيب صفقات، لان الزمالك عارف ان ممكن يجيله ايقاف قيد في اي وقت بسبب فلوس باتشيكو. فالزمالك هيحاول ينجز كل صفقاته ويأيدها علشان يضمن نفسه ويحط نفسه في المضمون لغايه لما يقفل القيد بقى ويحل لنا بقى في الانتقالات الصيفيه، يكون حلال ساعتها من موضوع الصفقات اللي هتكون في الصيف. فالزمالك هيحاول ينجز كل صفقاته خلال الايام الاولى بالنسبه لشهر يناير. فطارق حامد ومحمود جهاد على راس اولويات التعاقدات بالنسبه لنادي الزمالك. كمان استقول لك ان مصطفى الزناري هو اللي طلب الرحيل. مصطفى الزناري بيلعب مباراه 13 لا ما فيش حد مقتنع بيه، او مش هيقدر يلعب على الونش او على المسلوسي او على حسام عبد المجيد. فمصطفى الزناري اتكلم مع الناس في الزمالك وقال لهم انا عايز امشي حتى لو على سبيل الاعاره، بس العب بشكل منتظم واشارك بشكل منتظم خلال الفتره اللي جايه. فبنسبه كبيره الزمالك لو قدر يخلص صفقه مدافع، مصطفى الزناري هيكون خارج نادي الزمالك في يناير ويرحل يعني حتى لو على سبيل الاعاره. ده بالنسبه للاعب مصطفى الزناري. في لاعب مقموص ولاعب متضايق، او لاعب او اتنين لاعيبه زعلانين ومتضايقين، وبالتحديد هما احمد محمود وحسام اشرف. الاتنين دول واحد كان بيلعب في الجونه والتاني كان بيلعب في بلديه المحله، والاتنين كانوا مكسرين الدنيا. احمد محمود كان مكسر الدنيا في الجونه وكان جاله عرض من الاتحاد السكندري، وكان جاله عرض من فيوتشر. وطبعا حسام اشرف كان هداف بلديه المحله وكان نجم من نجوم الدوري المصري. لا ده بيلعب ولا ده بيلعب، ولا ده لا بيشارك ولا ده بيشارك.
فالاثنين زعلانين والاثنين متضايقين جدا جدا، وبرضه عايزين ياخدوا فرصه او يطلعوا اعاره يلعبوا ويشاركوا. ده بالنسبه للاعيبه نادي الزمالك اللي ما بتشاركش او ما تلعبش مع نادي الزمالك. يعني عشان الزمالك عنده زنقه وقت، ومشكله ان انت ما عندكش فتره توقف دولي كانت تنقذ جروس. يعني انت لو عندك فتره توقف اسبوعين ولا 10 ايام ولا حاجه كانت هتفرق مع جروس، انما انت ما عندكش. انت عندك يوم الثلاث الماتش اللي جاي مع فريق طلائع الجيش، ثم يوم 28 و29 مباراة مع الاتحاد، ثم يوم 5 يناير مباراة مع المصري في الكونفدرالية، وهكذا هتفضل كل 3 4 ايام ماتش، كل 3 4 ماتش ايام ماتش، وهكذا ماتش في ماتش. ما عندكش توقفات. اقرب توقف دولي جاي في شهر 3 في شهر مارس، في رمضان علينا وعليك بخير، في رمضان علينا وعليك بخير. فما انت قدامك شهرين ونص هتخش هتفضل في المعمعة اللي انت فيها دي، هتفضل في المعمعة اللي انت فيها دي. فربنا يسترها بإذن الله على نادي الزمالك ووفقنا، ويكون القادم أفضل لنادي الزمالك. وبكده تكون خلصت أخبارنا وخلصت كواليسنا. شكرا لكم يا أحلى وأجمل وأوفى جمهور في الدنيا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.